نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا نزير له ولا شبيه له ولا معين له ولا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قسمت الصلاة بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله لا إله إلا الله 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 हजर में शजर में तेरी रंग बूद है जिधर देखता हो मौला इधर तू है तू ला इलाहा সবাই জুড়ে সুরে পড়ি অন্তরের খুরাক জিকির লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ